بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. رب العزة والجلال أو قرآنه سلحجة الناقر التي وأذن في الناس بالحج لحج سمة صوعتها غير الوم نبي الله إبراهيم مالتي عليه الصلاة والسلام. نبي الله إبراهيم صوعي الوم ربي عم غيرك سمعي لهم كله بس خمسة مسمعناتي يبل القرآن مالتي. سلزي كل سب بيقروا له بفرس له ببغل له خزله بجزء مسؤول له بأوروبلان له بمكينة له بمركب له كمصو يوم لما كانوا مصوعتها ريلوم ربي مالتي. سلزي حج مالت ركن من أركان الإسلام مالتي كافتي حمشت مأذن نايسلمنا حدي مالتي سب مجمري لا إله إلا الله محمد رسول الله حمشت اللوتي مجرش هرم حج مالتي. سلزي حج مالت جنزب للوسف حج خدلو قدته أبعد مو أحد الشيء مالتي. حج قدته إلهم كله نبي محمد عليه الصلاة والسلام أكل عام يا رسول الله لهم عمت دي لهم لو قلت نعم لوجبت هو مول خنيرس قدتها تكون نيرا قنا يخونها بعد ما حدك زي مالتي حدك زي جنزب للوسف. سلازي سرح بخلتي إدف الله حد سرح نايقول بس سرح له أب اسلمنا عاد سرح دما ناي جنزب سرح له خازي زاكا كنبل كلنا ناي جنزب سرح قدتها إزي عند حفتها اللي كخوينو ገንዘብ አውጽኻ ድርኻታት ክትሕግዝ ግዴታ እዩ ማለት እዩ። እዚ ለለዎ ያውፅእ ተኾይኑ ናይ እስልምና ኣርካን ወይ ማእዝን ኣፍሪሱሎ እዚ ሙስሊም ክበሃል ኣይከኣል እዩ። ብፍላይ ዛካር በሃል ነገር ኣይኣምኒ ይድብል ተኾይኑ ካብ እስልምና እዩ ድወፅእ ማለት እዩ። እቲ ገንዘብ እሱ ትእኸዙ ምን ኣቕንያኢህም ወትረዱ ዓላ ፉቀራኢህም ካብ ሃፋትም ተታሒዛ ድኻታት ትከፋፈል ገንዘብ እያ ማለት እዩ። ናይ ጉልበት ስራሕ ድማ ሃምሊ ሶላት ሃምሊ ጾም ዝመስል ማለት እዩ። حج ግን خلطو يحزلو ناي قلبت سرح له ناي ገንዘብ سرح له مالتي. ስለዚህ ሰብ ገንዘብ ላይ ወጥሎ ጉልበቱ ላይ ደክምሎ እዚ ግዴታ ስለሆነ ገንዘብ ለለው ሰብ ጽባሕ ለምክብል ይውሉይ ያው حج ካብ ለማዕልት ጀምሩ حج እወጅለቲግዚኡ ለጽበብ ስለሆነ ምናልባት ገንዘብ ለለው ሰብ በዚህ አጋጣሚ ቆልጠፍ ይሉ ተናይ حج ኩማል ዱቦም ነገራት ልካማለ እዚ ላብልና ያው ሸሪዓ ብድወሎ መሰረት ሰብነቱ ለሐጅ ክዘጋጅንሆ ለሐጅ ክዘጋጅ ከሎ በተሰው ቀለብ ክልንሆ በጽሕዳ ምጽ ገንዘብ ክልንሆ ሐምዚ ገይሮ حج ገብረለው ማለት እዩ። እዚ ስለሆነ ሰብ ሁሉ ተጣናከረለው። ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ቢስሚላሂ الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. እሞ ሎማ አንቲ ኣብ ሓፈሻዊ ቤት ምክሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ቤት ጽሕፈት ኮይና ጋዜጣዊ መግለጺ ንምግባር ዝሓሰብናሉ ምክንያት ብዛዕባ ናይ ሓጂ ኩነታት ይኸውን። ሓጂ ከም ዝፍለጥ ካብቶም ሓሙሽተ ኣርካን ዝበሃሉ ሓደ እንትኸውን ነዚ ድማ ዘሎ ዝኸኣለ ግዴታ እንትኸውን ደቁ ቤተሰቡ ገዝኡ ዘኽእል እንተልይዎ ንሱ ድማ በፂሑ ዘምልስ ገንዘብ እንተልይዎ ሓጂ ግዴታ ይኾነሎ ማለት እዩ። ዝኸኣለ እያ ዘይኸኣለ ሓጂ ኣይወጀወይ። ስለዚ እዚ ክንብል ከለና ሓጂ ብዙሓት ስርዓት ይህልዎ ካብዚ ጀሚሩ እስካብ መካ ዘሎ ነናውዕሉ ስርዓት ኣሎ። እቲ ስርዓት ሙስሊም ማሕበረሰብ በብዓመቱ ናይ ሓጂ ኩነታት ጉዳያት እስልምና ኣብ ክልልና የስተናግድ። ሎሚ ድማ ኢትዮጵያ እስልምና ጉዳይ መበል 1447 ዓመተ ሂጅርያ ወይ ድማ 2018 ዓመተ ልደት መሰረት ብምግባር ቅድም ኢሉ ኣብ ረመዳን ምዝገባ ዝካየድ ዝነበረ ሎሚ ግን ናይ ስዑድ መንግስቲ ብዘውፅኦ መስፈርቲ ቅድሚ 2 ወርሒ ቅድሚ ሓጂ 2 ወርሒ ኩሉ ተመዝጊቡ ስርዓቱ ወዲኡ ክጸንሕ ኣለዎ። ኣድላይ ዝበሃል መረዳእታ ምዝገባ ኩሎም ስርዓቲ ወዲኡ ክጸንሕ ኣለዎ። ኣብ ረመዳኑ ብስርዓት ተይትንጋላተአ ናውዚ ከበለ ክጾም ምእንታን
قدم رمضان كودا الله وتهيلله سلازي أبزح حزبنا الفلطة حجك بهالتلو تمزجوا أو رمضان سلا الخانة رمضان يصبح مالتي هزجن رمضان مزجواز بهال خمسة يلا مزجوا هزيد تجمرلو قلت إسرائيل خلتي 03 إسرائيل خلتي حدار إسرائيل خلتان قلتشان 18 عامة ده تجمرلو مالتي نزي كاب حدار إسرائيل خلتي إسكاب أب خلطة ورحوشتي يودع مالتي كاب خلطة ورحوشتي لولوجن كنا سناقر خمسين نخيل بتستوى على معلت متيو كسناقر خمسة لو نزيد ما ناب نزقا طابعا كلن كللات إتبقى سلمنا قداي بزور ودو ممرحي أو كله طابعات الله بطابع زفلات أو كلنا دما حدا طابع هيلو مالتي نسو دما بكتما مغال كم كلل خلت طابع يدلي نانيرو نغرغن تمزغابي وحد سلالخونه أو تግራይ أو حدا طابع خوينلو قصالي بزح حساب تستناغاري تخوينو أو تግራይ خلته كنغبرينا مالتي نخزغن أو حدا يزلمو نزي نفت طابع كتمص كلكم حدا باسبورت استحدثن تخوينو استحدث باسبورت حدا فوتو ورد فوتو زي تحدثن تخوينو دما اتو باسبورت يخا بمنصا نزمل كوتو دبدابي كصحفلهم نكحدث كنغبرينا مالتي خالي ناي بيچا سعال ወይ دما ክትባት ብጫ ሰው ልበሃል ናይ ክትባት ወረቀት ክድሕዝ ከለሎ ከምኡውን ናይ ሕክምና ምስክር ካብ ፍሉጥ ሕክምና ብፍላይ ድማ ብክልልና ኣብ ክልተ ወይ አይደር ወይ ድማ መቀለ ሆስፒታል ካብ ክልቲኡ 10 ነጥብታት ኣለዉ ነዚ ዘማልአ ሰርቲፊኬት ሒዙ ክመጽእ ቅድም ክብል ሓጂ ክበሃል ከሎ ይኸድ ዝሓመመለ ጥዒለ ኣረጊትለ كل خدمه بطعم شجرات يقاطعون نيرهم من قصقاس زي خل بعلو يخد نيرو خزقن حدش ممرح وصيل حجي زمالن 10 مسفرتات زمالات راح يحجي له معامد مالتي ازي زخونو لمخنيات عالمنا زلو حمامات تلاوعي حمامات كاو كورونا جميرو زنبره خنتات نزي عينت مسفرت كمص تغير له مالتي ازي قصال كهل ودي يولن للوم عامت ازيو قصال عامت دما اتي منغست لارئيل غورو يخون مالتي كاو ناي واغا غدايو نزي حيزو زمصاكال واغا بطعمي لوم عامت 740 شح ايو خوين لولو نحد حجاج ازي كنبل كلنا كن ناي عامي بناي عام واغا انترينا ناي عام زنبره بدولار اندحر تحسيو 693 دولار قنيس لوم عامت بإثيوبيا بر ندحر خوين دما 230 نكابي شح وسيخو ازي تاي خوينو لو وسخلو معامت نا إثيوبيا بر ناي مغزا عقمو سلالتداخمي سلازي كابنا عامي زنبره ناي دولار واغا سلاز وسخه امبر 693 دولار قنيسو يو مالتي سلازي بنا عامت خوينو اسكاب 800 شح اكابي لعليون مسفرقه يبصح 850 مالتي اكابي يبصح نيرو ازي كنبل كلنا بقلي تيكيت تجزو اكلات انتليهم يفقديو بقلي اير تيكيت مغراز يخلي از دولي ساعات غندما 176 شحن 420 شح يقنصلو كاب 740 سلازي زي قنص كلو غن 176 شحن 420 بر قنص كلو قدب ساعات غن الله افتي غدات سلمنا زوص علت طرح اير تيكيت قرص كدحر قدمن كان زيولو مالتي نزي ناب غدات سلمنا اتاوي زغورو غنزب 563 شحن 580 بر يكون مالتي از برزي ناب ايثيوبيا سلمنا غداي اكاونت مساته ترف قرشغن بزدليو بررا وشت عدي نا وصاي تطقيمو كخد لخل مخار نزي قرص كلو غن مسرت الله بزي مسرت مازيا 24 بررا يجمر ما يخلته 26 مالتيو سلازي كاب 24 جميرو مقراص يخل قدم 24 لولو مقراص خمزه يخل مالتي مودعتا زملسلو دما ناي مودعتا نايتي مقراص تكيد دما غنبوت 13 تخون ازي دما امودعتا يخون لو مالت نا مودعتا يخون لو مالتي مملسي
نعم ملسي مترشا جنبوت عسران حدن عسران شدشتين جون 15 عسران شدشتين يكون الله مالتي زبررا ناي مودعتا بررا زخونلو اسراي حدا جنبوت يكون الله مالتي سلازي بقل تقرصو تكيت نزي مسارت غيركم مقراط تخلو مخانكم ناي مجمرتان ناي مودعتان تغليصلو نزي مسارت غيركم تقرصو مخانكم نغلص خالي اتي حجاج زمالو نغرات انت ايوم تايي حيزكم مصلبل قدميلنا إلنا نايتهم حمامات عين الدماء 10 تطعيسهم الله مالتي سلازي حدا ورقات كلاليت زلو وي دياليسيس زدليو مالتيو حصفات زدليو اندحر خوينو خلاي دخام لبي مس ملكتات دخام قليل من قصقاس اكلات تنقاسقس كلو زدخمو ناي دخام لبي زلو انت خوينو سالساي زخونه يكون اوكسجين زتقام زدليو حمام سامبو انتليو مالتي بوان يكون بقصالنت زعينس زي حمام زلو لو ما عامل زي السناجر مخان رابعي زخونه درجه حمام صلام خبدي زلو زخونه صلام خبدي درجه زخونه درجه A B C سلازي زخونه درجه حمام صليم خبدي زلو حمشاي زخونه زفلت حمام أأمرو ناي أمرو صقم زلو أكال مالتي شاشاي زخونه ناي محساب عقمي زصلن قلصم من قصقاس كنقاسقاس زي خيل كم لبو كبل زي خيل كأزاز زي خيل ناي سنو أمرو حمان زلو مسؤو مالتي تدرابي شابعي زخونه مسعد ما تأساسر ناي مذكر مقدالن ناي محساب مستواس معالتاوي نتفتات نمفسام زصقم سلازي لك مستناي أمرو كدحازي خيل زيلا قلناي حكمنا مسفر سلالخونه تقاليصلو شومنت زخونه حمام منشرو زدليو مالتي سلازي تشعي زخونه نفس صور قالن استيتي نسادما اوشي 3 ورحي تولد قدم 3 4 5 ورحي تليوات تنسا تخل مخانا اوش 3 ورحي وش تولد تخينا كن لوبي زي سناغر مخانا مالتي 10 زخونه تلواعي حمام كم عصو زحكم زلو اكل زيوم 10 نزيوم كرغاغص الخل نزيوم ناصايو فيت انفيت ليفل الله نوعلو مسفرت غيرهم لله علنا فورمات اللي تزاجاجي افت فورمات تم حكايم ريوم اب اكبل وايم مالتي سلازي بزي مسرت تورقت مسمصات مزغواني جمر مالتي سلازي كلكم تمزغبتي نزي مسرت غيركم قرشكم قدم بالكم نا حكمنا مرداتا مجمرتا كتحزو مسب طعنا كتناغاغرو دحرزي كاوزينا صاوم تخونكم كن نا ممزغب طاويا مصيخم مزغبا كتكايدو تخلو مخانكم سلازي حفشاو بيت مخرو غدات سلمنا تግራይ በበዓመቱ ካብ ክልልና ዝኸዱ ወላ ውሕድ ይኹን ግን ድማ ምስትል ለና ሓቅሚ ሎም ዓመት ብዝተዋሃበና ኮታ መሰረት ንሚእቲ ሰቢና ክንስተናግድ ማለት እዩ ቀድም ክብል ክልል ትግራይ ብኮታ ተስተናጊዳ ኣይትፈልጥን የምናልባች ትልኸድለ ፍሉጥ ስለልኾነ ዝኸኣልናዮ እስካ መወዳእታ ኢና ንምዝግብ ነርና ካብ ቀደም እስካብ ሎም ዓመት ብኮታ ኢና ተዋሂብና ቁፅሪ ተቐሪፅ ሚእቲ ተባሂልና ኣለና ስለዚህ ትሚእትን ድሕር መሊኡ ድሕሪኡ ትመፁ ሰባት ለ ኮታ መሊእና ንብለኩም ምዃንና ካልኣይ ድማ ናይ ግዜ ጉዳይ ጠቕለል ኢሉ ትርአ ተሎ ሓጂ ምዝገባ 38 መዓልቲ ጥራሕ ይቐርዩ ካብ ሎም መዓልቲ 38 መዓልቲ ይቐርዩ ኣብ 38 መዓልቲ ውሽጢ መፂኹም ትምዝገቡ ድሕሪ እዚ ዘሎ ግን ሲስተም እዩ ቀድም ክብል ሓጂ መስተንግዶ ብወረቐት እዩ ነይሩ ዝደለናዮ ነገር ንሰርሕ ንኽእል ነርና ኣብቲ ወረቐት ኣይኸደይ ኣይበፅሐይ ወይ ድማ ፖስታ ኣደንጊዎ ንብሎ መንገድታት ክህሉ ነይሩ ከዚ ቴክኖሎጂ እቲ ሲስተም ኣብዚ ኣሎ ሎም መዓልቲ ተወዲኣ እታ ሲስተም ትዕፃ ክንሰርሕ ተደሊና ወላ ኣይተስርሐልናዮ ማለት እዩ በዚ መሰረት ኺላ በዓል ሞያ ኣብ ክልልና ኣብ መቐለ ዩኒቨርሲቲ ዝሰርሕ ማሕፉዝ ዓብደልቃድር ኣሎ ነዚ ድማ 2-3 ዓመት ፅቡቕ ልምዲ ዘለዎ ኣካል እዩ መፂኹም ብዘጋጣሚ ምዝገባ ክትገብሩን ኣድላይ ዝበሃል ምክክር ክትገብሩን መልእኽትና ነሕልፍ እዚ ክንብል ከለና ግን ግዜ ወሳኒ ስለዝኾነ ብግዜኹም መፂኹም ክትምዝገቡን ኣድላይ ናይ ሃይማኖታዊ ግዴታ ክትፍፅሙን መልእኽትና ነተሓላልፍ ካብዚ ወፃኢ ንዝግበር ምንቅስቃሳት ናይ ባዕልኩም ሓላፍነት ከም ዝኾነ ክትፈልጡ ምክንያቱ ጉዳያት እስልምና ብሰዓቱን ዝመፀ ሰብ ከሰናግድ ከም ዝኽእል ብሰዓቱ ዝመፀ ኩሉ ፓስፖርት ምውፃእ ይኹን ፓስፖርት ምሕዳስ ይኹን ኣድላይ ዝበሃል ድጋፋት ኣብ ምግባር ክሰርሕ ከም ዝኽእል ካብኡ ወፃኢ ንመፀ ግን ምትሕባርም ለይክህሊ ስለዝኽእል ብግዜኹም ክትመፁ
نزي قطامي دما زواتات كلن زواتات شوعتين زواتات شوعتك بالكلخو ناي معراب اي دي بي لو دما نسناغدوم سلالخنا ناي شوعتين زواتات ناي اسلمنا غدايات توكلتي ببزواخم تمزغبتي بقطع ناب غدايات اسلمنا كل مقاله ناي مزغات ابيا كتلخوم بقطع كتلخوم الله يزبحل متحوار دما كنغبرنا قلت اسرائيل خلتي استجمره قلت قنبت 10 شومنت زقارت مخانو جن مجمرتام طقيسه ايه قلتها بدن بتدحس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا انا زحلو سخيل يفتناي مولانا اجي شيخ ادم لتناغير ميمنا كلنا زوا مجلس بريزيدنت كمون حج محمدون قريصو اي ግን ህዝብና ህብረተሰብ ማለት ለይነ ቆሐ ነገር حج ለሎ ሓደ ማለት حج ማለት ዋጅብ ትኾን ተሎ ናይ ረብ حق እዩ ሓደ ሃፍታም እንድሕር ወጂዎ ናሃለ ሞት ተመጽይዎ ናይ ፈጣሪ ዕዳ ተሸኪሞም ዝኸደ እዩ ወረስቱ ማለት ተላይ حج ገንዘብ ወጪ ልኾን ክካፈሉ ሃምለ ይብሎም እዩ ግዴታ አቅቢጡን እዩ ማለት በዲን الاسلام ተናይ حج ለምሳሌ ኸዚ 700,000 ምናምን አሎ ለሓደ ዓመት ለሓደ حجاج ተብሂሉ زوزينيو كجبر بملايين قرشنا هاللي حدا هفتام خيرو حج كفتسمنا تجبرنا هاللي حج نده زي جبر خينو هفتو حد يقول خدت تنشو عتميتي من آمنين شح لين أنت قميتن حج الجبر سبت هاليو حجو يلو كفتو جنزو تريكو يلو له كتاب حج نجر أمرو خبير يومه جنزب لكم سبات هفاتم شلا كيتولو لا ورسك أتيو اللي يلو له مالتنا حج ገንዘብ ማለት ሞ ሰበይት ትኹን ወዲ ተባዕታይ ይኹን ጾታተይ ፈልየ እዩ ድማ حج ሙጃ ማለት ልልኸ አለ ኢሎም ትሞላና ገሊጾም እዮም ተና ቁርአን ናይ ፈጣሪ ጻውዒት እዩ ሃምቲ 24 ሰዓት 5 ወሰላታ 24 ሰዓት ንሰግለና ኣብ ዓመት ሓንቲ ሻውን ለሓደ ለህሉ ልኾነ ሰብ ግዴታ እዩ ግዴትኡ ኣሚኑ ፈሊጡ ሃምቲ ካብ ሰብ ዕዳ ተተለቂሑ ልዕዳውን ከፈሉ ለይና እከለደይን ይንኢሉ ለኸፍል ናይ ፈጣሪ ዕዳውን ከምኡ ዘካ ይኹን حج ይኹን እንድሕር ነይሩ ላወረስ ከኣቲ ስለ ለይፍቀድ ተጠንቂቁም ሃፋትም ልኾንኩም ሰባት حج ግዴታና ኢልኩም ኣሚንኩም ክትሕጅጁ እዚ አጋጣሚ እዚ መልእኽቲ ዕድል ንሕረግነው ከም መሓላልፍ ለሊ ዋንኡ ተሓላሊፉ እዩ ጀዛኩም الله خير